وي السلام عليكم. داك نروحو لكم لي بري تاع الاهم شيء في الكتروميناجي الميكسور لا سوب الحريره رمضانيتو. مرحبا بكم. نبداوكم بسم الله. هذا الفيديو طويل شويه مي تفرجوه بيا بتعرفوا لي بري تاع لي مارك مع لا بويسونس تاعهم. هذا بسم الله 495,000 بوش فيه 450 واط. ها هو فوالا. كاين هذا البرا تاعو اينوكس وبرا بلاستيك. نروحو للسعر تاع برا بلاستيك 495,000 برا بلاستيك. ها هو ما شاء الله فيه 450 واط. برا اينوكس 585,000 برا اينوكس 450 واط. هذا الموديل 636,000 فيه واحد اون بلاستيك وواحد اون اينوكس ديال 400,000. مرحبا بكم. كاين هذا مولينكس 575,000 هذا الموديل. ها هو 575 فيه لا بويسونس 450 واط. ها هو ما شاء الله. كاين هذا 450,000 ما شاء الله. 450,000 بري تاعو فيه 450 واط ما شاء الله. لا ديفيرونس اونتر لي دو لا كولور ولا كرومي. توجور نقول لكم الكرومي يكون غالي. ها هو الكرومي وها الكرومي وهنا بلاستيك عادي. مرحبا بكم. كاين هذو لي برا وحدهم دايرين 138. ها هما. كاين هذا 87,000 هذا السامبل وهذا 138. عندنا هذا مولينكس 455 فرونسي ما شاء الله. هذا برا تاعو اينوكس فيه لا بويسونس 450 واط ما شاء الله. كاين هذا كذلك مولينكس فرونسي 520,000 فيه تاعو لا بريسبيري. ها هو فيه الرخشين وفيه الرقيق وفيه الميكسور صافي فيه لي برا تاعو 520,000. عندنا هذا براون سي المون موديل ما شاء الله ديال 662,000 هذا الموديل. مرحبا بكم. ها هو 662 براون المون. كاين هذا سوناشي داير 355,000 هذا الموديل. مرحبا بكم. اينوكس ما شاء الله. كاين هذا 320,000 ها هو كيما هو ابار جاي لاكوير ديفيرون 320,000 ما شاء الله. مرحبا بكم. عندنا هذا ميكسور يفوي كيما راكم تشوفوا سوناشي اينوكس 396,000. مرحبا. كاين سوناشي اينوكس هذا 360,000 كذلك ما شاء الله. كاين كانود الانجليز ما شاء الله موديل حاجه اكسترا الله يبارك عليه. هو داير 780,000. كاين بيكو هذا بيكو فيه 600 واط جاي بالطاس تاعو داير 416,000. ها هو اينوكس بيكو. عندنا بوش هذا لو موديل 364,000 موديل بلاستيك ما شاء الله 400 واط. عندنا منا هذا سوناشي فيه بلون وفيه نوار. ها هو لو بري ميم بري 250,000 هذا سوناشي 250 فيه 150 واط. وكاين هذا سوناشي كذلك 350 لي بري تاعو فيه لا بويسونس غنقول لكم لا بويسونس تاعو فيه 300 واط بقى فيه غير اورانج. نروحو لكم لا سويت تاع لي ميكسور. عندنا منايا هذا السامبل 158,000 هذا سيفونا. كاين ساب هذا بلاستيك 360,000. كاين ساب اينوكس داير 455. ها هو ما شاء الله فرونسي اوريجينال. كاين بوش هذا 1,27,000 هذا بوش 1,27,000 ما شاء الله. كان عندنا بلاك ديكور فيه 1000 واط كان داير 780 كمل لنا. كاين هذا تيفال فرونسي معروف فيه كاتلان لي لام تاعو دوبليكات. ها ونوريكم من تحت تشوفوه 624,000. مرحبا بكم. كاين هذا مولينكس فرونسي بلاستيك 350 350,000. هذا مولينكس اينوكس ديال 430,000. مرحبا بكم فرونسي مغرافي. كاين بوش هذا ديال 400 فيه 400 واط ديال 364,000. كاين هذا بوش اينوكس ما شاء الله 482 482,000. ها هو. وكاين هذا فيه ميكسور فيه فوي فيه اشوار سوناشي ما شاء الله عليه 508,000. مرحبا بكم. ها هو الله يبارك. كاين هذا كانود فيه تاع لا بريسبيري خشينه ما شاء الله تخدم لكم بيان. ها هي. وفيه الطاس تاعو وفيه البرا ما شاء الله 845,000. مرحبا بكم. كاين هذا بلاك ديكور 595,000 595 ما شاء الله. عندنا هذا بيكو ثاني حاجه اكسترا ما شاء الله فيه لا بويسونس تاعو فور بزاف فيه 750 واط 750 واط. ها هي داير 760,000 ما شاء الله وربي عالم. فيه البرا تاعو تاع لا سوب فيه ميني اشوار تاعو وفيه الباتور تاعو تخلطوهم سكوتش وتضربوا بيض حاجه ما شاء الله 760,000. كاين هذا سوناشي كذلك فيه طروازونا فيه ميكسور تاع لا سوب تاع الحريره فيها ميني اشوار تاع بصل طوماطيش كاوكاو اللحم وفيها كافوي تاعو مع الطاس داير 504,000. مرحبا بكم. وعندنا هذا سوناشي الاخير 360,000. مرحبا بكم. سوناشي تجو لا مارك ما شاء الله. هذو هما لي برا اللي راهم عندنا وريتهم لكم كاع.
بسلامتهم. السلام عليكم. نبقاوكم غير مع لي بريسيغوم مع لي سونطرافيجوز. نروحوكم دوك لهادو لي موديل. هذه بروتيفال كبيره دايره 650,000. ها هو لو موديل ما شاء الله كرومي. هاي لابواط تاعها عصاره كهربائيه. ديروا هنا نص الحبه تاع القارص ولا تاع التشينا ولا التفاح كما تحبوا. تدركوا الكتريك وحده تنعصر وتسيل منها في البول ولا في بالشوب عندكم ما شاء الله. اينوكس 650,000 300 واط ما شاء الله. كاين هذه سوناشي 252 سوناشي مارك فرنسا معروفه ما شاء الله. كاين هذه مولينكس كذلك حاجه اكسترا الله يبارك دايره 468. هذه مولينكس. ها هو لو موديل مولينكس. ها هي لابواط كيفاش تعصر لكم ما شاء الله. كاين هذه بروتيفال فانديز سامبل 275,000 ما شاء الله. 275 مرحبا بكم. الميني اشوار هذا تاع 125 راه ديسپونيبل. سيلام فيه سيلام مرحبا بكم. راك نروحو لكم ميني اشوار. عندنا هذا ثلاثه نوريتهم لكمش. هذا 278 هذا 165 وهذا كيما طابلات الكترونيك ديجيتال داير 235 مرحبا بكم. عندنا هذه تاع بابا هذه دايره 575 مرحبا بكم. تخدم ما شاء الله. ابري نسييها لكم. لي سونطرافيجوز كاين هذا بوش اوريجينال 1,935,000 ما شاء الله عليه. كاين هذا كذلك ما شاء الله. هذا لا مارك اصبروا نشوفوا لا مارك هي. نورمالمون سونطرافيجوز مولينكس. نذكركم بوش 1,935,000. شوفوا الله يبارك. هذه مولينكس لهنا الفم تاعها علاش بزاف سقسوني عليه يكون هنا عريضه بدخل حبه تاع التشينا ما شاء الله تدخل كيما راهي. ها لابري ميم يدي وتدخل. ها هي يدي دخلت ماغري كو يدي كبيره شويه. هي دخلت ما شاء الله. مرحبا بكم. داير 22 92 زوج ملايين و298 ما شاء الله. كاينه هذه لا مارك كذلك بوش اوريجينال 1,930,000 لا كولار ديفيرونس 1,930,000 مرحبا بكم. كاين هذه كذلك مولينكس ثاني تخدم ما شاء الله. فيها طاس تاعها صافي تقيسوا فيها منا تقيسوا الجروف منا وجي منا. لو بري 1,228 1,328 1328. ها هو لو موديل. كاين هذه الصغيره مولينكس دايره 825 تكون عائله صغيره ما تكونسوميش لو جي بزاف 825 ما شاء الله. سوناشي مرحبا بكم 868 اينوكس. ها هو لو موديل 868 اينوكس. كاين كذلك هذا الموديل 864 بيناتهم 4000 مرحبا بكم. لا ديفيرونس اونتر لي دو هذه 850 واط وهذيك 800 واط بيناتهم 4000 مرحبا بكم. ها هو الموديل ما شاء الله. هادو هما لي سونطرافيجوز اللي راهم عندنا. نقول لكم السلام عليكم الى فيديو اخر ان شاء الله. ها هو البري تاع الباتور صفتو 1,105,000 اللي وريتوكم فيه لي كولر. مرحبا كيسقسوني ورينا لي روبو شا عندكم شا ما عندكم واش دوك نوريكم شا عندنا لي روبو. مرحبا بكم. فوالا الكرومي مرحبا بكم في محلات المطبخ التركي. هذا الموديل 1,755,000 ما شاء الله. كانود معروف على ماركة الانجليز. هذا فيه هذا الطاس تاع اللحم تاع الرفيس تاع الخضرايتو. فيه هذا تاعو تاع لي جو سبيسيال لي جو يجي معاه. فيه كذلك هذو لي ديسك تاعو تاع الديكوراسيون تاع لا صالاد. فيهم الخشين فيهم الرقيق تاع البيطراف تاعيتو. ها هما لي ديسك لي لام. فيه كذلك هذا شغل ميني فوي تاعو يجي معاه. يلصق هنا ويخلط لكم مسكوتشو ولا بيض ثاني. ها هو هذا كانود مرحبا بكم 1,755 موديل شباب. كذلك عندنا هذا لو موديل مولينكس فرنسي معروفه. هذا يخدم كل شيء. هذا طاس تاعو تاع اللحم تاع الرفيس تاع بصل تاع كل شيء. هذا تاع لي جويتو سوبيسيال لي جو ميم الخضره يخدم. هذه الصغيره تاع لي زيبيس تاع قهوه تاع روزيتو ما شاء الله عليها. من فيه لي بياس ديكوراسيون فيه كل شيء فيه عصاريتو 1,740,000 مرحبا بكم. كاين هذا بوش 1,560,000 كما راكم تشوفوا فيه العصاره. فيه الطاس تاع لي جو فيه تاع اللحم تاع بصل تاع الرفيس كل شيء ميم لي ديسك تاعو ديكوراسيون. ها هما 1,650 ما شاء الله عليه. عندنا هذا بوش كذلك حاجه اكسترا ما شاء الله. هذا الموديل بوش ها هو كما راكم تشوفوا فيه حاجه شابه بزاف. لو بري تاعو 1,600,000 مازال ما درناش لو بري. ذكرونا غدوه ان شاء الله. فيه كل شيء تاع لي جو تاع كاوكاويتو كل شيء تاع خضره. لو بري تاعكم 1,500,000 هكاك 1,600,000 مرحبا. كاين هذا مولينكس كذلك حاجه الله يبارك 1,680,000 روبو مولينكس. هذا تاع كاوكاو تاع لي زيبيس تاع قهوه. هذا ها هنا تاع لي جو تاع خضره راكم تشوفوا. وهذا تاع اللحم تاع الرفيس وفي لي بياس تاعو يتخلط مايونيز اللي تخلط ديكوراسيون تاع لا صالاد زروديتو 1,680,000 مرحبا بكم. عندنا هذا مولينكس 1,235,000
حاجه فاني الله يبارك عليه. طاس تاع لي جو، هذا تاع اللحم تاع الفيس تاع بصل طوماطيش ايتو. مرحبا بكم. عندنا هذا مولينكس طاس تاعو جاي اون فير زجاج موديل شباب 1,040,000. هذا طاس تاعو تاع الزجاج فرنسي. عندنا هادو سوناشي طيسان تاع لي جو، ها هما تاع خضره تاع جو ما شاء الله. ها هو درافو تاع فرنسا مغرافي 610,000 610,000. ها هما قوينا لكم لي بريوات فرزو بيان. هذا داير 806,000 فيه 700 واط 806,000 فيه تاع لي جو فيه تاع خضره والصغيره تاع بصل كوكو ايتو. هذه دومون تاع ديكوراسيون تاع لا صالاد زروديه خيار كورجات ايتو. عندنا منا هذا الموديل هذه تاع لا كلاص تاع الجو ايتو. هذه ديكستراكتور ماشي سونترافيجوز، تخدم خير من سونترافيجوز، دايره 2340 مولينكس. ها هي فيها دو طاس ايتو. مرحبا بكم. كاين هذا سوناشي اللي صدق بزاف ثاني ما شاء الله، داير 920,000 فيه هذا الطاس تاع لي جو تاع خضره. هذا كاوكاو لي زيبيس قهوه ايتو. وهذا تاع اللحم تاع رفيس ديكوراسيون لا صالاد زروديه خيار يخدم كل شيء. هذا داير 920. كاين هذا سوناشي 684,000 684 684,000 اينوكس. ها هو. عندنا هذا الروبو مولينكس داير 900,000 فنخرج صادق ما شاء الله 900,000 هذا الموديل مولينكس. ها هو. كاين هذا بوش فاني فيه تاع اللحم تاع الفيسيتو وفيه طاس تاع لي جو فيه لي بياس تاعو هذو ديكوراسيون تاع لا صالاد. ها هما زروديه خيار ليران تاعو داير 1380. كاين هذه تاع فيونداشي تاع سكالوبيتو داير 1,440,000. هذا مولينكس. هذه لي بياس تاعها فين يجوا معاها ديكوراسيون تاع لا صالاد زروديه ايتو. كاين هذه تاع لا كريم هذه لاباراي او جاي يستهلك بربي ان شاء الله داير 750,000. مرحبا بكم. ها هو لو موديل تاع لي مولا كافي 3 حيوات لي ميني صغار هذو تاع قهوه تاع زيبيس تاع رذره تاع راوز حاجه صغيره. مرحبا بكم. نبداو لكم من هذا لو موديل سايونا موديل سامبل. ديجا هاي لابواط تاعو مصور مع القهوه تاعو ما شاء الله داير 158,000 بري تاعو ريزونابل ما شاء الله. ديري مدام تعبزي وكبيره ترفد بيان 158. كاين هذه صايونه ثاني اللي صدقات بزاف اللي كليون داوها وعجبوها وزادوا داو. مرحبا بكم. 108,000 هذا الموديل. هذه 158 وهذه 108,000. كاين هذه بوش 416,000 416,000 ما شاء الله عليها. كاين هذا سوناشي 299,000 فيها الحمراء هذه رايحه للبوردو وفيها هذه الجون. مرحبا بكم سوناشي. كاين مولينكس هذه دايره 520 520,000 مولينكس هذه فاني الله يبارك فرونسي. كاين بلاك دو كور 1050 واط 150 واط بلاك دو كور دايره 455. ها هما لي بواط تاعهم مع لي فوطو. مرحبا بكم. هادو لي ميني اشوار اللي نسيتهم لكم ما وريتهم لكمش. هذا 278 هذا 165 وهذا صاروا كيما الطابله ديجيتال هكا داير 235 موديل اكسترا. كيما راكم شفتوا الكوتي تاعنا ها هو. عاودنا قلنا لكم درنا لكم افشنا لكم لي بري درنا اورغانيزيناه بيان ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش غير ديروا جيم باسكو جيم هي اللي تساعدنا بان نقدموا ان شاء الله ونوريكم بليس. وبارك الله فيكم. فيه لي بويوا ولي بالونس ميزان وهذا مسخن الماء. كاين بسم الله هذا لو موديل براون المو داير 585 585,000 فيه 1,7 سما قريب 2 لتر. ها هي مافيشيا موديل ما شاء الله. ها لو درابو تاع الالمان موديل بيان. كاين هذا كانود انجلترا الانجليز داير 715,000 715,000 كانود. ها هو لو موديل فوالا. ها هو الموديل داير 715,000 ما شاء الله. كاين هذا تيفال اينوكس داير 455. تيفال بقات فيه بيس تاليه ما شاء الله. تيفال 455 اينوكس. كاين هذا بوش 650,000 650,000 بوش هذا 650,000 ما شاء الله. كاين هذا مولينكس اينوكس كذلك الله يبارك حاجه ما شاء الله داير 585 هذا لو موديل مولينكس توجور حاجه شابه. نروحو لكم داك لي بالونس. كاين هذا لو موديل سوناشي فرونسي داير 240,000. ها هو سوناشي فرونسي. كاين هذا داير 230,000 سوناشي كذلك فرونسي 230 ما شاء الله عليهم. هذا البول تاعو بلا وهذا شويه لارج هذه لا ديفيرونس. كاين هذا تيفال اوريجينال داير 388. تيفال سي مارك معروفه فرنسا ما شاء الله. ها هو الاورانج في هذا لا كولير ثاني ما شاء الله. تيفال فرونسي. كاين هذا كذلك ها هو تيفال فرونسي. عندنا كذلك هذا لا مارك هذه تريلنتيون هذه لا مارك ما شاء الله ديال 365,000. ها هو طابلت في هذه لا كولير وفي هذه لا كولير دو كولير. مرحبا بكم.
كذلك كاين عندنا هذا لو موديل 95000 جاي اون بوا طابلات 95000 ثاني يداو منه اوكين بروبليم. ها هي لا بواط تاعو، عندهم لي كويزين تاعهم مبلي تجيهم بيان انستالي موديل ما شاء الله. كاين هذا لو موديل كذلك عادي يخدم ما شاء الله داير 95000 95. ها هي لا بواط تاعو مع البري يخدم بيان في لي كولور. وكاين هذا البلون سامبل داير 70000 70. ها هو الموديل. كاين دي تاع بوكروم، هذه لا مارك تاع المايز، هذه بوب كورن، هذا لا مارك ما شاء الله توب تاع المايز توب. باقي زوج دايره 468. مرحبا بكم، السلام عليكم.